في الفيديو ده هنتكلم عن دهان تكسي الذهبي. أول حاجة لازم أعرفها عنه إن هو دهان زيتي مش مائي زي الدهانات اللي احنا استخدمناها قبل كده، وهو بيكون متوفر منه اللون الذهبي والفضي، وده أحلى نوع ذهبي متوفر. اللون بتاعه بيكون حلو جدا. في النوع ده من الدهان بحط على القطعة الورنيش المائي الأول، بعد كده بحط التكسي فوق الورنيش. ليه بنعمل كده؟ علشان الورنيش اللي احنا بنستخدمه الوسيط بتاعه مائي، ودهان التكسي الوسيط بتاعه زيتي، فلو حطينا تكسي الأول وبعد كده حطينا الورنيش اللون الذهبي هيأكسد وهيكون غامق، فاحنا بنحط الدهان الزيتي على الورنيش المائي مش العكس. وهو بعد ما بندهنه ما بيكونش محتاج أي ورنيش فوقه عشان هو بيكون فيه طبقة حماية، فالورنيش بنحطه قبله علشان نقفل مسامات القطعة. ولازم نقلب العلبة كويس قبل ما نبدأ نستخدمه. الكوستر اللي معايا ده أنا حاطة له طبقات الورنيش وهو جاهز على الدهان. في بقى كذا طريقة للتلوين بالدهان التكسي. أول حاجة وهي إن إحنا نلون القطعة كلها بيه زي ما بنعمل في أي دهان تاني، يعني القطعة كلها نعملها لون ذهبي. تاني حاجة بقى وهي اللي إحنا هنعملها دلوقتي في الكوستر ده، وهي تكنيك التنقيط. هنجيب فرشة أسنان أو أي فرشة تكون خشنة وهنحطها في الدهان كده وهنخبطها علشان اللون ما يكونش فيها كتير، وهنعمل بصباعنا على الفرشة لتحت كده فهتطلع لي نقط عشوائية على الكوستر بالشكل ده. الكوستر كله اتعمل من أول مرة بس أنا حبيت أزود تاني النقط فهكررها مرة كمان. خدوا بالكم وانتوا بتعملوها علشان الفرشة ما يكونش فيها لون كتير، فممكن تعمل لي نقط كبيرة كده زي ما حصل دلوقتي. وده كده شكل الكوستر بعد ما خلص، هنسيبه بقى ينشف. الفرش اللي احنا بنستخدمها في التكسي مش بتتنضف بالمية للأسف لأنه دهان زيتي، فهي بتتنضف بالتينر أو المواد اللي زيه. والبسوا جلافز وانتوا بتعملوا علشان ايديكم ما تحتاجوش ان انتوا تنضفوها بالتينر. تالت تكنيك بقى ممكن نعمله بالدهان التكسي إن إحنا نلون حروف القطعة بس، ده بيغير شكلها جدا وبتكون رقيقة وجميلة. هنحتاج فرشة رفيعة وهنحتاج لزق. هحدد الجزء اللي فوق ده باللزق علشان اللون ما ينزلش على الكوستر، وهلون بقى العصاية الرفيعة اللي في الكوستر دي. أنا بعد ما لونتها استنيت 5 دقايق كده وهشيل اللزق، وهحدد بقى حرف الكوستر كله. لونوا الحرف بالراحة ولازم تكون الفرشة صغيرة علشان تعرفوا تتحكموا في الدهان. كده أنا حددت الكوستر كله، هاسيبه بقى ينشف براحته. ودي كده شكل الكوسترات بعد ما نشفت.
ده هنتكلم عن الإسبراي الدوكو الدهبي، والإسبراي الدوكو ده بنعامله معاملة الدهان التكسي بالظبط، في إن إحنا بندهن القطعة طبقات الورنيش الأول، بعدها بنرش الإسبراي على قطعة الكونكريت. ده كده بيكون شكله وبيكون متوفر منه ماركات كتير، وموجود كمان منه ألوان كتير. لازم نرج الإزازة قبل ما نبدأ نرش بيه، ورشوه في مكان يكون فيه تهوية علشان ريحته بتكون قوية شوية. أنا هرش الفازة دي، وزي ما قلنا أنا حطيت لها طبقات الورنيش عشان أقفل مسام القطعة، وبعد كده بقى هبدأ أرش الإسبراي، ومش هحط بعده أي ورنيش علشان اللون هيأكسد. هرش بقى الفازة من كل الأجناب، وانتوا بترشوا ما تخلوش ايديكم قريبة من القطعة علشان الإسبراي ما يعملش طبقة سميكة، خلوا ايديكم بعيدة عن القطعة ورشوا علشان الرش يطلع ناعم وخفيف. أنا كده خلصتها كلها، هسيبها بقى تنشف. في تكنيك بقى تاني ممكن نعمله بالإسبراي، وهي إن إحنا نرش من بعيد ونخفف إيدينا وإحنا بنرش الإسبراي، ونرش رشة واحدة أو اتنين على القطعة بس، زي ما هنعمل في الكوستر ده، فهيديني نقط بسيطة عشوائية على القطعة، هيخلي شكلها حلو جدا. كده الكوستر خلص، هنسيبه بقى ينشف. وده كده شكلهم بعد ما نشفوا. هو طقم على بعضه كوستر وعليه الفازة. أنا حبيت أخلي الفازة كلها دهبي والكوستر يكون فيه دهبي بسيط كده علشان يكون شكلهم رقيق مع بعض. وبس كده. في الفيديو ده هوريكوا اللون الذهبي لماركة ستارت. اتكلمنا عن ماركة ستارت قبل كده وقلنا ان هي بيكون فيها 4 درجات، اللون الذهبي كان منهم. هو الوسيط بتاعه بيكون مائي، يعني بنخففه بالمية. هنتعامل معاه زي الابيض اللؤلؤي اللي لونا بيه مع بعض قبل كده. قبل ما تاخدوا من العلبة قلبوها كويس الأول. هناخد بقى من العلبة شوية بره وهنخففه بشوية مية زي ما عملنا في الأبيض اللؤلؤي بالظبط. وبعد كده هنلون بيه قطعة الكونكريت، وقلنا إن الماركة دي بتحتاج أقل حاجة 3 طبقات علشان اللون يغطي القطعة كلها، وهو لونه بيكون فاتح قوي مصفر كده، مش دهبي صريح زي التكسي والإسبراي الدوكو. أنا دهنت بيه الفازة دي 3 طبقات منه، وبعدها حطيت طبقات الورنيش عليه، فده كده هيكون لون القطعة لو حبيتوا تلونوا بيه. وبرضه ممكن تعملوا بيه تكنيك التنقيط زي ما عملنا قبل كده في حاجات تانية.